أنا في وصفة المقروط تاع الكوشة مع الشيف لاميا. حبينا نبارطاجيو معكم هذه الوصفة تاع نهار اليوم. المقروط تاعها مقروط تاع الكوشة، قلت لهم انتي قولي لي انا مانيش عارفة. مقروط البليديين تاع الكاس، تاع الخبزة والكاس، تاع الخبزة والكاس. شحال يجي شباب وهكا ومحفر، والعسل يدخل في ذاك الحفر هكا شوية عقيقشات. ما نديروش هذيك لميا، ما نديروش هذاك البريستيج، غير شوية عقيقشات وتكفي تاع بكري. ريحه الماء زهر الله الله. طبعا ما يصيبوش. حنايا وشنو بدلنا؟ ماشي بدلنا شغل، سهلت لهم les stagiaires. حنا بكري كنا نديرو 3 كيلات سميد وكيله تاع السمن فايضه شوية، ماشي بزاف حتى تولي ما يتلمش. رحت وزنتها، وصلت كيلو تاع السميد يدخل فيه 400 غرام تاع السمن. بصح كاع السمن تحوسي على المواعن، تحوسي على البول، تحوسي ميزان. عندك كيلو شوفي شحال يخرج لك وديري به العلاقة ديالك. وكاين شي نسا يديروا شوية تاع الزيت يفيضوها. انا je préfère كاع السمن على جال اللون والملح. هذا واش فيه؟ ni فرينه ni بيض ni حتى حاجة. وشنو السميد تاع المقروط تاع الكوشة ما لازمش يكون خشين، كما قلنا المقله تحب الخشين، mais الكوشة يابس كي تجي كي ما كي تاكلي ما هنا راني شمخت ما بيتو ما والو. درت كيلو تاع السميد متوسط رايح شوية للفا و 400 غرام تاع سمن دايم دايم ماشي سكر. دركا ندوز للمازهر، نرش ونعس. ما نقدرش نرش على جاي، هاد يشرب يهبك يبان لك مع الاول جاي، ومن بعد كي تروحي ليه تصيبيه يشرب. ما نقدرش زعما راهو جاري خلاص نروح نخدم به، ومن بعد تسيبو الحكم يتفتت وحده. نستناو دايما نستناو. علاه نقولوا لها le blé dur، قمح الصلب، والقمح اللين فرينه. Le blé tendre، le blé dur، le tendre للفرينه وال dur للسميد. الماء à peu près 350، الا خصتني نزيد. بدا يشرب، نخليه يريح شوية باش نهضر لكم على العقدة. راني وجدتها هنا، عندي 200 غرام، ماشي مشروط كيلو 200 غرام، قادر plus قادر moins، كل وحده دير على مقدورها. كاين اللي يحب يعمر اللوز خشين، كاين اللي ينقص، انت واش تقدري. انا هنا عندي 200 غرام تاع لوز ابيض مرحي متوسط رايح شوية خشين، عندي 50 غرام تاع سكر cristallisé وشوية قرفه فتلتو بالمزهر. ما عجنتوش، شوفوا راهو مفلوكي تاع البقلاوه. ها علاه ما نعجنوش؟ ماشي question ما يجيش مليح، معجون ولا مفتول كيف كيف، باش نعرف كيفاش نمشي في الخبزة تاعي. بصح لو كان درت حربوش كي شغل تاع مقلة وحنديرو كوشة، معليش كي نديروها عجينه لازم هذاك الوقت. بصح انايا باش كي نقدر نديرو في الاخر تاعي نمشي كيما نحب. ها هو هذا هو خلاص. البنات بارطاجينا le live، طاقيو حبابكم يشوفوا معانا اسرار نجاح مقروط تاع الكوشة تاع البليديين كما يقولوا بين قوسين، مع الشيف لميا فليته. يشرب هاني. قولوا شنو ما خلينا فيها، ما نقولولهمش. ولا متوسط باش يكون اسيبو كاين الخير. متوسط ولا باكي بلو. لازم نوريهم باش يعرفوا مليح. لميا ووسيلة مقروطهم الله يبارك يسلمك. ماركة تاع السميد اذا ممكن. هذا spécial كوشة ولا سطو الاحمر ديرو به المقله. هيا نزيد لكم تاع المقله خشين بزاف، يبان المقله تاع الاحمر عندو خشن. شوفوا نحسوا فيها طرية خلاص، السما ما يتشرب الماء يسوا سوا. شوفوا ماشي نلايمها باش نخلطها مليح. كم تشموا في ريحه الماء زهر مع ليدام، شحال شابه ريحتها. ايه صح. لميا هذا المقروط généralement في بليده هنا اللي من يديروه بزاف زعما، واش من السبه؟ صبوحي surtout العيد الصغير. صبوحي كانوا يديوه في المحبس، محبس تاع النحاس. تاع عروسه، هاي تاع صبوحي. اسمها en deux هكذا. نخرج لكم papier اسمها tapis silicone. بارطاجيونا le live ال maximum باش يقدروا حبابكم يشوفوا معنا الوصفة تاع نهار اليوم، المقروط الناجح واسرار النجاح تاعو مع الشيف لميا فليته. ان شاء الله تكون صدقه جارية ليا وللشيف ولكم كاع البنات نتوما ثاني. راكم تبعوا les lives تاعنا، تشوفوا des fois نديروا la cuisine، نديروا les salés، الخبز. نذكركم باللي اليوم عندنا اول حصة تاع ال cake design مع الشيف حميده خوشه، عندنا حصة الحلويات التقليدية groupe صباح و groupe عشية مع الشيف لميا فليته، عندنا حصة تاع المملحات مع الشيف عبد، لانها 10 و 12. عندنا حصة المملحات مع الشيف عبد الوهاب كل يوم اثنين ابتداء من الساعة 8:30. عندنا حصة الطبخ كل يوم خميس مع الشيف بالعيد. نذكركم ثان بالورشه البنات، غير شوية سكات باش نكمل معاكم. نذكركم فان بالورشه نتاع هادي الشامي يوم le 23 24 مع الشيف تاع الحلويات السورية مع الشيف هادي الشامي. واش درتي deuxième recette لاميا؟ هيا ان شاء الله قبل ما نكملوا ال live طيب. البنات بارطاجونا le live ال maximum باش نقدر نكمل معاكم الوصفة نتاع نهار اليوم تاع مقروط الكوشة مع الشيف لاميا فليته. لاميا عاودي لهم العبر واش درتي s'il vous plaît. سميد متوسط مولا الازرق، ودرت 400 غرام سمن دايب وبارد والصابون نحطو وجدت العقدة تاعي. الملح لاميا جيب لها ربي في المقروط يكون شوية بزيادة، لا لا على les recettes يعني رشه هكا. كل كيلو عنده هذه تاع هنا 5 صباع كيلو، الا درتي 2 كيلو ديريها هكا. عاودي لي لاميا، عندي هنا هكا. كنت نوريك جارتي. عرفتي ليش شحال ديري لي لاميا؟ 5 صباعتين هكذا نرفد. بصح كي يكون 2 كيلو كل كيلو عنده 5 صباع تاعو. 5 صباع. وشنو في les pointes ماشي معمر. هادو هما اسرار النجاح اللي مصباح وانا نقول لكم مع اليوم. البنات كي بديتو سيتو les recettes تاع لاميا؟ oui سيينا. واش سيتو؟ سيت اسكندرانيه والهريسه جاوني خرجوا لك شابين بصحتك. سيت المخبز تاع السمانه اللي فاتت عندنا. شكون اللي بعثت لك على المخبز سقسيناك في الفيسبوك؟ خرجوا لك بصحتكم. عشية ما قريتهمش. شوفوا 200 غرام جات suffisamment. شوفوا معمر جا. هذه la quantité شحال تقطع لك لاميا؟ تقصدي تكون حبه 25 20 خاش نقول تاع بيضة باش كيما تاع المقله، مقلة كيلو يخرج 30، mais هذا ما يخرجش، نديروها كبيرة. جا معمر الله يبارك لك. ماشي يبارك لك. وحده تقول انا سييت les fruits تاعها خرجوا بزاف شابين. راني نسمع فيك صحتك. صورتيهم؟ وريني نوريهم لهم. البنات بارطاجيونا le live ال maximum. شوفوا les fruits هادو نتاع متربصه لهنا، قراتهم عند الشيف لاميا. شوفوا الله يبارك. دوري دوري برك معليش. très bien. درتهم قطع الشرط. شوفوا جاو هايلين كاع عجبوهم. اكدوا لي عندنا تاع la farce. La farce هذه clinique بزاف. هذيك la crème au beurre ما كانش اللي دارها. هذه clinique. هذه ما حلبتينيش فيها لاميا، هذه la crème au beurre. شوفوا صديقاتي تاع الفيسبوك ندير لكم نهار وتعطيكم la crème au beurre تاعها اللي كاع نشكروا فيها. لاميا تعطيها لي مش حتى تاع fondant ni sucre glace ni والو، crème au beurre professionnelle. هي زعما البيض تاعنا يطيب 117، شغل نعقموه هاكو درتو معايا انا هذيك معتمدتها في la pâtisserie في l'oriental. قالت لك وحده ما تخسرش. قالت لك وحده معليش نديرو الكاوكاو؟ bien sûr تقدري ديري، كاين الحلوات surtout المعسل بالكاوكاو يجي بزاف بنين ثاني، كل حاجة تعطي لها الذوق. كيف عرفوا كيفاش تعالجوه برك هذا. لمي انا كاو نقول لك les cigares نحبهم بالكاوكاو. صح يجوا بنان. شحال يجوا بنان الجوز، يجوا بزاف بنان. الجوز غالب على الكاوكاو. قالوا لك شيف لميا ملكة الحلويات التقليدية. بامتياز. قال لك كل وصفات. الله يعطيك الصحة وشكرا وشهادة أعتز بها. هاي تسمع. شاف قولي لنا اللي كانوا يقراو عندك les candidats اللي كانوا من قبل لهنا، est-ce que مازلتي في تواصل معاهم؟ مازالوا يسقسيوك؟ زعما عندهم عامين من اللي تخرجوا مازالوا يسقسيوك؟ مازلتي تجاوبيهم؟ شوفوا لا ما نجاوبش عرفوا داك ال message دايرة story، انا كي ندير story يدخلوا 2000 commentaires، وين حتصيبيها؟ صح بزاف. sauf الا وحده intéressée تقعد تبعت وتعاود باش نشوفوا. انا ما شفتو يعني يسمحوا لي الله غالب انا كيما نقول طاقتي. وين l'école؟ بليده centre شارع بن بولعيد، يعني رانا قدام في طريق الاذاعة الجنينة. شاف لميا انا نحبها بزاف وخدمتها بالطبع ملكه التقليدي. يعني هذه حاجة تاع حق يهضروا عليها. شنو يكون ال matériel عندك كل تاوي تخدمي pas obligé تشرو هذا morceau تاع طواسلي تخدموا به. نقدروا papier cuisson. ايه papier cuisson. Voilà. وشنو لازم يجي عالي بزاف، نقول لكم على في كل شيء عاود يهبط. شوفوا البقلاوه. ما راناش نسمعوا حبيبتي، بالك انت راه عندك problème في تليفونك ما جاني. ايه كم تسمعوا؟ شوفوا وحده فيكم تدخل live وتشوف. Normalement ما عندي حتى وحده قالت لي ما راناش نسمعوا. أنا نسمع أحلى منك. سمحتيني؟ عادي. شو كديري لميا؟ ها قولي لي نجي. العسل هذا ما كان. انا العسل ما نشريه شباب، لازم لك l'extrait تاع العسل. المزهر. لا لا عسل. ايه l'extrait تاع العسل بزاف هايل. نمدلو goût تاع عسل حر، انا هذه باش البقلاوه. لميا ما جبتيلناش l'extrait تاع المزهر. ماهوش كاين ماهوش كاين ماهوش كاين. كي يجي ان شاء الله. قولي عبد الحق تخرج الحق 12. انا عندي normal. عطوني كاس تاع شاف تاع الصح. مرحبا بك البنات، بارطاجونا le live ال maximum هكا باش نقدروا نكملوا معاكم وصفه المقروط تاع البليديين تاع نهار اليوم. صح مانيش نسمع مدام لميا. لميا علي شوية صوتك هكاك ما مشيش تسمعوا. قالت لي تي نسمعوك الشاف ما راناش نسمعوا فيها. نزيد حاجة كي درت اللوز شدو papier cuisson وحطوها فوق وجوزوه له باش ينغرس شوية، انا نسيت ما درتهاش باش اللوز يتبلاطا مليح. حنا البليديين من بكري نعرفو تاع الفنجان، حنا البليديين من بكري نعرفو تاع الفنجان، دوكا يسمعوا فنجان ديال الكاس. كانت لميا فنجان تاع لاتاي ولا تاع قهوة؟ قهوة كحلة. لا لا هذا شيء دينا شيء. فكرتيني في يما كي كانت ديرو يامات العيد. C'est le meilleur. بزاف بنين. مازلنا نديرو على عجوزتي الله يذكرها بالخير. حنا فين في الدار مازلنا نديرو. يعني شوفوا يعياو يخرجوا الطوابع، يخرجوا les modèles، بصح التقليدي دائما spécial. انا يما كما قلنا مشهورة تاع المقله وعجوزتي تاع الخبزة، تسمى ديت les deux côtés. نديروها عشوائية ماشي مشروع. شوفوا راني نسيي ال maximum باش نلحقكم صوت الشاف. ما فهمتش علاه تنفقوا مانيش نسمعوا. نحبوا كاز دوا، نحبوا طبعا، انا ما نحبوش كبير بزاف. ندير quatre، دوك نقول لكم على ندير quatre، بعد كي نضيقوا يضيق من الفوق. دوك نقولوا لك ساره صبري علينا شوية ونقولوا لك. كيكي ريتاج صباح الخير. امينه والشيف لميا الله يبارك، صباح النور، مرحبا بكم. قادرة نجيب باكيطه ونخدم، حبيت كل حاجة كي تاع بكري. فكرتيني بالبنبول. ما تضحكينيش امينه، بنبول عيد. بسم الله ما شاء الله. شاف لميا فليته انسانه طيبة تمد الوصفات بمصداقيه، ما كبرتوش بزاف، ما تبخلش الله يجازيها. هبطي شوية برك يدك، خاطر حنا المقروط تاعنا شغل يهبط شوية في الكوشة، مش حيقعد. لميا هبطي شوية يدك parce que راني مزومي باش يشوفوا مليح. زعما شحال نخليه هكذا، نزيد نعليه مع اللي هبط نعاود يولي كيما كان. شوفوا هاد la touche لازمه، شوفوا هذا هو المقروط تاع البليله. راكم تشوفوا البنات لا راكم منا اللي ما يشوف تجي قدامنا. اللي حابة تشوف يوروها لها. لا لا حابة وريها لنا ولينا حابة. يسلمك حنونتي. حنا دي الوصفات قلت لك رانا نمدوهم صدقه جارية علينا لاي وحده عندها ظروفها كما قلتي ما سمحت لهاش ما قدرتش تتعلم تشارك معنا. منين داك نعطوها salé، منين داك sucré، منين داك وصفات هكا نشاركوهم معكم. تاع البليده يجي بزاف عالي. الله الله، مقروط زمان هكا كنا نديروه ومازال دوك. كاين اللي يديروه عالي على هكا، كاين اللي يديروه عالي. ما نكبرش بزاف، انا في روحي ما نحبش حاجة بزاف. حنا في الوسط لميا معروفين بالكاطو يديروه كبير، الا درنا حبه عرايش نديروها قدها من القد. انا باش ما يديروش هادشي بالك. شوفوا شحال عالي، ها شنو ماشي كبير بزاف، عالي en même temps. البنات بارطاجينا le live ال maximum، طاقوا حبابكم يجيو يشوفوا معنا الوصفات تاع نهار اليوم هكا باش نقدروا نفيدوكم. دوك وحده فيكم البنات، وحده فيكم في commentaire تكتب الوصفة وانا نيبانغليها. ماريا يعطيكم الصحة والله تعلمت من عندكم بلا مزية حبيبتي. ان شاء الله حنزيدو نفيدوكم بزاف وصفات مجانية مع les chefs تاعنا كاع هكا باش كل شاف تشوفوا خدمته، تشوفوا الحاجات اللي رانا نديروهم في l'école. شهيتيني دوك نوض نديرو، شهيناك في الجنة حبيبتي. بعد ما ديري بحثي لنا نشوفو كيفاش خرج لك. دخل الهواء، حليتو الباب كون دار، خلي الباب محلولة. البقلاوه اللي تعلمت عليها مازالني نديرها واللي ذوقها يهبل عليها. حنا فاليوم درنا البقلاوه. روعه بارك الله فيك. كي كليت المقروط تاع الشاف لميا وليت نموت عليه. بصحتكم. لميا قولي لي الاخرى واش درتي فيها؟ العقدة. العقدة تاع المقروط؟ ايه. 200 غرام تاع لوز ابيض، 200 غرام لوز ابيض، 50 غرام سكر، 50 غرام سكر، قرفه ومزهر، فتناها مع قرفه وفتلتها بالمزهر كيما البقلاوه. هذه شوية معيش نديروها ماشي خسارة. la recette تاع des pâtes تاع المقروط لميا. مقروط قلنا كيلو تاع سميد متوسط مولا، كيلو تاع سميد متوسط مولا، paquet الزرق، 400 غرام سمن ذايب وبارد، 400 سمن ذايب وبارد، و une forte pincée تاع الملح ماشي قرصة، وهكا رشه كيما نقولوا هكا 5 صبوحتين رشه تاع ملح. صباح الخير يا وجوه الخير امينه والشاف لاميا، ميرسي ام روان ومحمد، صباح النور انتي. نجوى جولي مرحبا بكم. الناس اللي التحقوا بينا دوكا نقول لكم بارطاجيونا le live ال maximum هكا باش نقدروا نكملوا معكم وصفه تاع نهار اليوم. la recette تاع المقروط، الماء وزدناه 320 غرام سوا. الماء ولا الماء والماء زهر؟ الماء وما زهر مخلط. ماء وما زهر شحال؟ 320 غرام. 320 غرام. تما هذيك خلاص تكفيك لهذه الكمية اللي درتيها اليوم. وسميد مولا الزرقاء. ايات ايات صحيتي على دوك نيبانغلي العقدة. نحبكم ياسر سهيلة مرحبا بك، حنا فن نحبوكم، بارطاجيونا le live. شاف صحيح انت كيلو سميد دايرة كيلو ما شحال خرج. لميا اللي حبوا يسيوه بالكاوكاو واش يديروا؟ ما يديروا والو، اللوز كيف كيف واش يكون محمص، يكون محمص ما يجيش الكاوكاو، نعرفوا بلي قاطع. ماشي question يحبوا الكاوكاو، كل واحد مقدوره. كاين شوفي اللي تحب تسيي كاين اللي تحب تسيي تقول لك خير من اللي نسيي باللوز، نسيي تقول لك نسيي بالكاوكاو خير. تكره الكاوكاو في الحلوة قدي، mais روح يعطيني اللوز محشي بالكاوكاو باللوز، تاع الكاوكاو يجيبني الخير. هذه كرش شوفي ما كاينش حاجة ربي خالقها وما عندهاش بنه ولا حاجة، مادام الكاوكاو ندير للحلوات ما باينة باللي فيك حلوات حيجي بنين. زيدي كتبيت على pâte، البنات حدا فيكم تكتب لنا la pâte تاع pâte تاع المقروط. مازال كاوكاو بالقشور ولا بيض؟ قالت لك بالقشور ابيض بصح حمصية باينة. وبعدين يحرقوا لي les côtés، انا باش نخليها ابيض باش يبان marron normal ماشي محروق. لو كان ديري اللوز بقشورو في المقروط مع الحمر يبان محروق. مش انا كلشي خيرات. صباح الخير والسعادة، انا نحب التقليدي. نسقسيك العقدة تجي يابسة داخل المقروط. شوفوا المقروط هي en général بكري تاع زمان واش كانوا كيجيبوه يبرد باش يعسلوه، دوك انا لا لا بالعكس، انا هكذاك سخون من الكوشة نروح نعسلو. صح تكون باردة. bien sûr تكون باردة وما تكونش ثقيلة بزاف، انا الثقيلة نديرها من بعد كي نجي نحطها باش يبان يبرد وزيد ما يجيش صامت. فهمتوني؟ انا شوية نبدل ماشي شابات non، هادشي نوع اللي كيقلب اللوز، العسيله نخففها شوية باش يشربهولي ونخليه هذاك العسل، ومن بعد نحيها كي نجي présenter نزيدو الثقيلة من الفوق باش يزيد يولي حلو، en même temps يجي يبرق. ما زهر ولا l'extrait تاع العسل فيه شوية ما. اللي ما عندوش تقدر دير ما زهر normal عادي. البنات بارطاجونا le live ال maximum باش نقدر نكمل معاكم المقروط تاع نهار اليوم مع الشيف لميا فليته. لميا القرفه علاه ديروها في القرفه هي والحاجة الحلوة صافي تتمشى. هادشي علاش كل حلو بالقرفه، طمينا بالقرفه، وهما سبحان الله بكري ما قراو ما والو، القرفه تهبط السكر، هما الحاجة الحلوة كاع يديروا لها القرفه. هذيك شغل باش تريكلي الكو équilibré. غنزيدو نكبر لقات لي مقروط الصيف. مرحبا بالناس اللي التحقوا بينا دوكا، نقول لكم رانا نديرو في الوصفة تاع المقروط تاع البليديين مع الشيف لميا فليته. قالوا لك الفرن كيفاش يطيبوه؟ يطيب 180 درجه عادي تقريبا ساعة. الا شافوه ما حمارش من الفوق، كاين شي ناس تحبوا غير الصفر من الفوق وكاين تحبوا مجمر، donc هذا question de goût. امل فليته meilleure chef bravo la famille لميا. ملاك غنية مرحبا بك. رشا فراشة مرحبا بك. شكون رشا فراشة؟ شو الطريقة كيفاش باش يزيد يعلى، كيفاش راهي دير الشاف؟ فيهم ال numéro. وشنو هما؟ فيهم la température. ايه، هذيك شوية صعيبه. 88. انا تفوتي الوسط، لا كان فيها 4. فيهم حتى 9. 9، تسمى الوسط تاعها نقولوا 4.